لا أجر نبغي لا وساما لا صدى، هي خطوة هي خبرة ورفاق، صارت تطوع غاية ووسيلة ولأجله عزم لنا دفاق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. أما بعد، الأخوة الأعزاء، أهلا بكم في المحاضرة التاسعة. إن شاء الله هنبدأ النهاردة نراجع. احنا كده على خير إن شاء الله. خلصنا الأزمنة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خلصنا الأزمنة إن شاء الله. النهاردة هنحاول نعمل مراجعة سريعة على بعض الأزمنة، لأن مش هقدر أخلص مراجعة الأزمنة كلها النهاردة. الأزمنة كتير، 12 زمن إن شاء الله النهاردة. المراجعة ملهاش ماتيريال، أنا هراجع على الوايت بورد. أخدنا في أول محاضرة لينا verb to be، وقلنا إن فعل be ده مهم جدا. هو معناه يكون في اللغة العربية. بصرفه على حسب الضمائر أو على حسب الفاعل. وverb to be مش بستخدمه كفعل لوحده بس، هو بيستخدم كفعل أساسي في الجملة وبيستخدم كفعل مساعد. يبقى أول حاجة هناخدها إن شاء الله هراجع عليها verb to be. وأن verb to be ده معناه يكون. تمام. verb to be هراجع على تركيبه. تصريفه بيبقى مع كل ضمير ليه تصريف معين. يعني مثلا أنا عندي I بيبقى am، I am. أو ليه صيغة مختصرة زي ما قلنا في أول محاضرة I am، أو I am. ده بستخدمه لما أتكلم عن نفسي. لما أجي أتكلم عن نفسي أتكلم أقول اسمي، أقول سني، أقول وظيفتي، أقول مثلا أنا إيه سعيد. أتكلم عن صفات خاصة بيا، زي مثلا إيه لما أقول مثلا I am a teacher، I am a teacher. أوكي. ده بالنسبة إيه لverb to be مع I. مع بقى إيه he و she و it. مع الضمير he ومع الضمير she ومع الضمير it، أو فاعل مفرد. فاعل مفرد زي مثلا هذه مثلا، ده فاعل مفرد، اسم مفرد عادي بيبقى is. تمام. يبقى احنا كده ايه مذاكرين. زي مثلا ايه he is a doctor، he is a doctor، هو ايه طبيب. أو دي صيغة مختصرة بيبقى he is أبصرف s، he is a doctor. يبقى مع I am مع he أو she أو it بيبقى is، he is، she is، it is، he is. وبقول ايه المعلومات اللي عايز اضيفها بعد كده. نيجي بقى مع باقي الضمائر، مع we ومع الضمير you ومع الضمير they بيبقى تمام، بيبقى ايه are. وبرضه ناخد معاهم الجمع boys cars، اي اسماء ايه جمع بياخد are. وبعد كده بقول المعلومة اللي انا عايز اضيفها بخصوص اللي انا عايز اتكلم عنه. مثلا they are engineers، هم مهندسون. they are engineers، they are engineers. اوكي، هم مهندسين.
They are engineers. They are teachers. They are doctors. We are students. تمام. You are clever. You are clever. يعني انتوا ايه ما شاء الله عليكم ايه شطار. You are clever. انتم مهرة بالظبط كده. تمام. ده بالنسبة للverb to be في زمن المضارع. زمن المضارع. نيجي بقى تصريفه في زمن الماضي. زمن الماضي بيبقى ازاي في زمن الماضي بقى؟ شوف القسم التاني بقى. ده بقى ايه الماضي. في الماضي بيبقى was aware. تمام أستاذة مروة. في الماضي بيبقى was aware. مع I ومع he ومع she ومع it ومع مفرد زي مثلا سمير أو أي اسم مفرد بيبقى ايه was مثلا ايه أقول I was at home. أنا كنت في المنزل. بتكلم عن حاجة ماضي. عن وضع ايه ماضي. I was at home. تمام. She was ill. She was ill. تمام. نيجي بقى لإيه تصريفه مع we ويو وthey والجمع. أي إيه جمع بيبقى إيه where. تمام. they were in the club. هم كانوا في النادي. they were in the club. في أي مشكلة بقى في verb to be؟ في أي مشكلة في verb to be؟ يبقى كده عرفت verb to be تصريفه مع الضمائر. لأن verb to be ده مش هستخدمه كفعل إيه لوحده. ده بستخدمه في أزمنة تانية. هستخدمه بقى فين؟ في المضارع المستمر. في الماضي إيه المستمر. وهستخدمه برضه في المبني للمجهول إن شاء الله كفعل مساعد بالظبط. لكن هنا هو فعل إيه أساسي auxiliary verb بالظبط كده. تمام. ده بالنسبة لتصريف verb to be. تمام. يبقى ده إيه verb to be في المضارع وفي الماضي. تمام. بعد كده أخدنا زمن بعديه. أخدنا زمن ال present simple. زمن المضارع البسيط. ال present simple ده من أهم الأزمنة في الإنجليزية. ومن أحلى الأزمنة برضه في الإنجليزية. وتركيبه سهل كمان. تركيبه سهل. هنعمل وايت بورد كمان. بعد كده هنراجع على زمن ال present simple. إيه بقى ال present simple ده؟ زمن المضارع البسيط. أول حاجة في زمن المضارع البسيط هاخد التركيب. التركيب برضه بسيط جدا. تركيب زمن المضارع البسيط يا إما بيبقى الفعل في المصدر مع I ووي ويو وذي. يبقى مع الضمائر I وي ومع الضمير يو ومع ذي ومع الجمع. مع إيه الجمع زي مثلا people بيبقى إيه الفعل في المصدر. بيبقى إيه الفعل في الانفينيتيف المصدر. وقلنا يعني إيه المصدر اللي هو التصريف الأول للفعل. تمام. مع بقى إيه he ومع she ومع it وأي اسم مفرد زي مثلا they اسم مفرد بضيف للفعل إما اس
أو ES أو IES. تمام. طب امتى اضيف اس وامتى اضيف ES وامتى اضيف IES؟ لو فعل زي توك يتحدث ده بضيف له اس، بضيف له ايه؟ اس. افعال عادية جدا توكس ادي حرف ايه؟ الاس عليه هايلايت. زي فعل مثلا play، زي ما قلنا فعل play بضيف له ايه؟ اس فقط play. تمام. بضيف ES امتى بقى؟ قال لي لو الفعل انتهى بالحروف اللي انا هكتبها دي SH CH SS O أو حرف ال X. الفعل لو انتهى بالحروف ديت على طول بضيف ES. تمام. زي فعل مثلا ايه؟ بالظبط كده أستاذ دعاء، فعل واش. واش يعني يغسل، ده آخره SH يبقى أضيف له ايه؟ ES. فعل زي كاتش، بالظبط كده كاتش يمسك، ده آخره ايه؟ CH يبقى أضيف له ايه؟ ES. فعل زي باس، باس معناها ينجح أو يعبر، آخره SS أضيف له إيه؟ ES مش S بس. فعل زي جيس بالظبط كده آخره SS. فعل زي جو، جو بضيف له ES لأن آخره إيه؟ O. فعل زي فيكس أو ريلاكس بضيف إيه؟ ES. يبقى بضيف ES للأفعال اللي منتهية بالحروف دي. do يبقى does بالظبط كده يا أستاذة مدينة. fix fixes relax relaxes. وقلت ال ES هنا بنطقها إيه؟ is حرف الزد، حرف الزد. يبقى watches catches passes goes fixes. تمام. نيجي بقى لل IES. امتى بضيف IES للفعل؟ قال الفعل لو انتهى بحرف Y وقبل حرف الواي ده حرف ساكن. طيب كل الحروف ساكنة ما عدا مين؟ عارف بقى الحروف المتحركة؟ أيوة A E I O U اللي قلنا بنقول عليها إيه لما قلت لكم في المحاضرة؟ أيو باللغة الإسكندراني أيو A E I O U. تمام. يبقى الفعل اللي آخره واي، تمام، وقبل الواي ده حرف ساكن، حرف ساكن. يعني أي حرف غير الحروف اللي أنا هكتبها ديت يكون واي وقبليه حرف غير الحروف ديت. يعني الحروف ديت لو جه قبلها ما أضيفلوش IES، أضيف له S بس. لو قلت A E I O U كل دي حروف متحركة، يبقى لو جه حرف، لو جه حرف قبل الواي من الحروف الخمسة دول ما بضيفش IES. لكن لو لقيت حرف ساكن، أي حرف ساكن غير دول، بضيف IES. زي مثلا فعل كاري. كاري يعني إيه؟ يحمل، يحمل شيء، آخره حرف واي. لو هنلاحظ هنا آخره واي، قبل الواي حرف الآر. طيب حرف الآر موجود هنا؟ لأ، يبقى حرف ساكن. هنا تطبق عليه إيه؟ القاعدة. أطبق عليه القاعدة إن أنا إيه؟ هشيل الواي وأضيف IES تبقى كارز. بالظبط كده تراي، تراي يحاول. برضو قبليه حرف الآر، والآر ده إيه؟ ساكن تبقى ترايز. تمام. فعل زي فلاي
بالظبط كده. fly يعني يطير، يبقى flies. تمام. study. تمام study صح. آخر واي وقبل الواي حرف الدي، والدي ده ساكن، يبقى اقلب الواي أو أحذف الواي وأضيف اي اي اس studies. لأ كات لأ، أنا بقول حرف واي، لو كان منتهي بحرف الواي، حرف واي أهو، أنا هكتب أهو ساكن consonant زائد واي يساوي اي اي اس. بحذف الواي وبضيف ايه اي اي اس. طيب في ناس بتقول لي باي ده اخره واي، ما انا عارف، بس الحرف اللي قبله ايه متحرك، اهو تبع الحروف. ده بالنسبة للتركيب. اوكي، نيجي بعد كده لنظرة عامة عن استخدامه. قلنا المضارع البسيط لما اجي اتكلم عنه، يعني ايه مضارع بسيط؟ المضارع البسيط ببساطة كده بستخدمه لما اكون بتكلم عن حاجة بتحصل بتكرار، مش شرط تكون بتحصل دلوقتي، بس هي بتحصل بتكرار. وبرضه في حاجة مهمة جدا بستخدم فيها المضارع البسيط. المضارع البسيط بستخدمه لما أجي أتكلم عن حاجة حقيقية facts. حاجة حقيقية، حقائق علمية، ماشي، حاجة علمية حقيقية بتحصل. زي مثلا إيه؟ the sun الشمس، يبقى sun rises in the east. الشمس بتطلع من الشرق، الشمس بتشرق من الشرق. تمام. زي مثلا water المياه boils at 100 degree. المياه بتغلي عند 100 درجة مئوية. 100 درجة سيليسيوس اللي هي الدرجة ايه المئوية. حاجة علمية، بتكلم عن حاجة ايه حقيقية بتحصل. تاني حاجة أتكلم عن habits، عادات متكررة، وروتينز حاجات روتينية بتحصل معايا. زي مثلا I always get up at 6 o'clock. أنا دايما بصحى الساعة 6، يبقى ده عادة فيا، أنا متعود أو حاجة إيه متعود أعملها، أنا دايما بصحى الساعة 6. أوكي. زي مثلا I أو مثلا أحمد goes to the club every Friday. أحمد بيروح النادي كل يوم جمعة، يبقى عادة أو روتين بيعمل every Friday، كل يوم جمعة أحمد بيروح النادي، متعود إنه يعمل كده. بتكلم عن facts حقائق، وhabits عادات، حاجات مش لازم تكون بتحصل دلوقتي، ولكنها إيه بتتم بصورة متقطعة، عادة أو روتين. ده تاني استخدام. اوكي كده في مشكلة؟ تمام. برضو بستخدمه زي ما قلنا علشان يعبر عن حاجة اسمها الفيوتشر تايم تيبلز، المواعيد اللي في المستقبل اللي متتغيرش. future time tables جداول المواعيد المستقبلية اللي هي ثابتة دايما، زي مواعيد مثلا ايه القطارات، مواعيد طيارات، تمام، مواعيد الاجتماعات، حاجات ما بتتغيرش بتكون ثابتة. زي مثلا ايه the plane
the plane الطائرة مالها بقى takes off تقلع at 10 p.m. الطائرة تقلع الساعة 10. the match starts at 7. الماتش هيبدأ الساعة 7 p.m. تمام. مثلا ايه our lecture محاضرتنا مثلا our lecture مثلا ايه starts تبدأ at 9 o'clock p.m. جدول مواعيد ثابت. ده بالنسبة للمضارع البسيط. عايزين تمرينات؟ طيب لحظة واحدة، أنا هرفع تمرينات الواجب. أنا حليت تمرينات المضارع البسيط. طب نحلها مع بعض كمان. ثواني بس هرفع الملفات. طيب ده ملف تمرينات على المضارع البسيط اللي أنا شرحته دلوقتي. تمام. هنا أول سؤال بيقول لي إيه؟ We want to find Jerry at home right now. He نقط in لا سوري معلش، ده present simple. present continuous present simple. يبقى أنا لازم أشرح إيه present continuous دلوقتي وبعد كده نحل تمرينات. أوكي، يبقى هشرح إيه present continuous المضارع المستمر. يبقى ده تركيب المضارع البسيط. هشرح بقى المضارع المستمر علشان نحل تمرينات على الاتنين ونعرف الفرق بينهم. أوكي، ده present simple باختصار. شوف طيب بعد كده زمن ال present continuous tense. present continuous زمن المضارع المستمر. تمام. نشوف بقى تركيبه بقى. المضارع المستمر بيتكون من ايه؟ من am أو is أو are. طبعا بيبقى الجملة بدأ بفاعل. الجملة لازم تبقى بفاعل. أنا بشرح بس تركيب، وبعد كده بنجيب الفعل وبنضيف للفعل ing. ing تمام. الفعل أهو بنضيف له ing زي مثلا ايه I'm playing computer game now. أنا بلعب ألعاب كمبيوتر دلوقتي. تمام. ده بالنسبة لتركيبه. طيب بيتكون بتكوينه بيعبر عن إيه بقى؟ بيعبر عن إيه بقى المضارع المستمر؟ بيعبر عن حاجة بتحصل دلوقتي قدامي، حاجة بتتم في لحظة الكلام. يعني أنا بتكلم عن حاجة وهي بتحصل، يبقى إيه؟ حاجة بتتم دلوقتي action that's happening now. حاجة أو حدث بيتم قدامي لسه منتهاش. يبقى ده أول إيه استخدام. زي I am playing computer games now. أنا بلعب ألعاب كمبيوتر دلوقتي، وأنا فعلا مثلا بلعب ألعاب كمبيوتر. مثلا بقول إيه I am we are learning English now. إحنا بنعمل إيه دلوقتي؟ we are learning English now. إحنا بنتعلم إنجليزي دلوقتي. الحاجة بتحصل قدامي دلوقتي وإحنا فعلا بنتعلم إيه إنجليزي. ده أول استخدام ليه، يبقى حاجة بتتم دلوقتي لحظة الكلام عنها. بيتكلم عن حاجة بتتم مش لازم تكون دلوقتي، بس هي بتاخد وقت عشان تخلص. بتاخد وقت إيه علشان تخلص. يعني مثلا حاجة بدينا فيها من أول امبارح ولسه إيه مخلصتش مستمرة. زي مثلا لما باجي أقول بكتب كتاب طبعا
بياخد وقت طويل في كتابته. تمام؟ فبقول إيه؟ I am writing a book about مثلا كمبيوتر. ماشي. nowadays أنا بكتب كتاب عن الكمبيوتر هذه الأيام. مش شرط أكون بكتب دلوقتي، بس أنا فعلا بديت في كتابة الكتاب ولسه مستمر وشغال فيه مخلص. يبقى حاجة بتتم مش شرط تكون إيه بتتم دلوقتي، لكن هي إيه لسه ما خلصتش. برضه بتكلم عن حاجة مستمرة لوقت معين من الزمن. حاجة هتستمر لوقت معين من الزمن. زي مثلا إيه بقول سارة is working at a restaurant this summer. سارة شغالة في مطعم هذا الصيف. يبقى هي مستمرة في الصيف بس، شغالة مدة الصيف بس، مستمرة فترة إيه الصيف بس. يبقى أنا بتكلم عن حاجة تمام مستمرة لفترة معينة بس حاليا. ده بالنسبة لاستخدام المضارع المستمر. في أي مشكلة؟ يبقى بستخدمه لما أتكلم عن حاجة. عايز الكلمات اللي هي بتيجي معاه A و N، بس بستخدمهم على حسب الكلمة اللي بعدهم. الكلمة اللي بعديهم لو جت بدأ بحرف ساكن بستخدم A. لو الكلمة اللي بعديهم بقى جت بدأ بحرف متحرك بستخدم N. إن شاء الله دي ليها محاضرة كاملة اسمها الارتكلز، هناخدها إن شاء الله قدام. تمام؟ يبقى بستخدمه لما أكون بتكلم عن حاجة بتحصل دلوقتي قدامي. ممكن حاجة مش بتحصل دلوقتي بس هي مستمرة لفترة معينة بتاخد وقت علشان تخلص. زي مثلا بكتب كتاب، ببني حاجة، ببني مثلا البيت طبعا بياخد وقت عقبال ما يخلص. يبقى أنا بديت ومستمر فيه حاليا. بتكلم عن حاجة هتستمر لوقت معين. ليها بداية وليها نهاية. حاجة مستمرة لوقت معين أو لفترة معينة وهتخلص. الحروف المتحركة بتاخد إن شاء الله منسبقش الأحداث، هناخد فيها محاضرة كاملة أو ممكن محاضرتين كاملين في الارتكلز. تمام. نيجي بقى للكي ووردز، الكلمات اللي بتيجي مع المضارع المستمر. طبعا أولهم now يعني الآن. at the moment بالظبط كده يا أستاذة نور الهدى. at the moment at the present ماشي في هذه اللحظة وفي الوقت الحاضر. بيستخدم معاه فعل look يعني انظر. بقول لشخص انظر في حاجة بتحصل، أنا بقول له انظر على حاجة بتحصل. تمام. listen استمع. واصغي يبقى في حاجة بتحصل لازم اسمعها. دي الكلمات اللي بتيجي مع المضارع المستمر. تمام. في أي مشكلة كده في التركيب أو في الاستخدام؟ أوكي، نشوف بقى تمرين علشان نفهم أكتر. أول سؤال اختياري بيقول لي You won't find Jerry. أنت مش لاقي جيري at home في المنزل right now الآن. He not in the library. يبقى هو دلوقتي فين؟ he is studying بالظبط كده. ما دام هو مش موجود يبقى هو حاليا في الوقت ده بيذاكر. يبقى الحاجة بتحصل قدامي دلوقتي، تبقى الإجابة B. السؤال التاني once a week مرة واحدة في الأسبوع I go to an art class at the college. رقم 2 ده هتبقى ايه بالظبط؟ لأن حاجة بتتم مرة واحدة في الأسبوع، حاجة روتينية ما بتحصلش دلوقتي بس هي بتحصل على فترات مرة في الأسبوع. look نيجي بقى 3 look انظر. مادام بقى انظر يبقى في حاجة بتحصل. مادام انظر بقى
بقول لواحد بص كده يبقى في حاجة فعلا بتحصل، يبقى هنا ايه الحاجة بتحصل قدامي تبقى بي. جانكو is jumping into the water. جانكو بيقفز في المياه. رقم 4 ماري كلود isn't a Canadian. ماري كلود مش كندية. I nougat she comes from France. طيب هتبقى ايه believe بالظبط كده. ليه بقى؟ لأن فعل believe ما ينفعش يدخل في أزمنة مستمرة. زي ما قلت أنا أفعال التفكير كلها ما ينفعش تدخل في أزمنة مستمرة. ما ينفعش أقول I am believing، لا هي I believe أنا أعتقد. اللي بعده رقم 5 I know that to Toronto next Thursday. Do you want to come؟ تبقى لا هتبقى B بالظبط كده، هتبقى B. I am going to Toronto next Thursday. لأن من استخدامات المضارع المستمر إن هو بيعبر عن مستقبل near future مستقبل قريب أو مستقبل مخطط ليه، حاجة أنا بخطط لها زي ما قلنا في المحاضرات بتاعت المضارع المستمر بيعبر عن future برضه. المضارع المستمر بيعبر عن مستقبل. تبقى I am going أنا مسافر next Thursday الخميس اللي جاي. Don't give Jane any cheese. لا تعطي جين أي جبنة. She nougat it. هتبقى hates أفعال شعور وتفكير ما ينفعش تدخل في الأزمنة المستمرة. She hates it هي بتكرهها. تبقى نيجي بقى 7 I space you are crazy. I think أفعال تفكير مضارع بسيط I think. 8 I space quite hard. Perhaps we shouldn't go out tonight. تبقى B صح. It's snowing. الجو فيه جليد إنها تسقط جليدا شديدا الآن، احتمال ما نقدرش نطلع. تبقى B حاجة بتحصل دلوقتي. 9 I space lunch in the cafeteria every day. every day كل يوم بقى دي عادة أو روتين يبقى have تبقى have. سؤال رقم 10 Salman is rich. Salman is rich. Salman ده غني. he nougat a Mercedes. he drives. تبقى بالظبط كده. هو بيقود مرسيدس حاجة عادة. هو غني فبيسوق طبيعي إنه يسوق مرسيدس. السؤال اللي بعده عايزين نصحح الفعل. ممكن يكون سريع يعني لا طبعا. every Monday كل يوم اتنين. ما دام بقى قلت كل يوم اتنين يبقى ده present simple مضارع بسيط على طول، حاجة بتحصل بصفة متقطعة. يبقى هنا الفعل drives حطله اس drives بالظبط كده. usually عادة ما دام عادة بقى هتبقى works بالظبط. I works أنا أعمل يبقى حاجة عادية وروتين تبقى works. رقم 3 شفت بقى ديت علامة بقول له يسكت be quiet خليك هادئ يبقى في حاجة بتتم. جون sleep ده هيبقى is sleeping يبقى بالظبط كده is sleeping. لازم أجيب بقى فعل مساعد is sleeping. بحط السليب ing تمام وبجيب قبليه is عشان جون ده مفرد. السؤال رقم 4 Don't forget to take your umbrella. لا تنسى أن تأخذ الشمسية. ما يقول له ما تاخدش ما تنساش تاخد الشمسية ليه طيب؟ It's raining بالظبط بتمطر.
حاليا هي بتمطر، يبقى لازم تاخد ايه؟ الشمسية. It's raining. 5. I hate living in Seattle because أنا أكره إن أنا أعيش في مكان اسمه سيتل لأن rain always. تبقى إيه؟ It always rains. It always rains. always rains. تمام كده بالظبط. حاجة عادية بتحصل. I'm sorry. رقم 6. I'm sorry. I can't hear what you say. بين قوسين إيه؟ say. Because everyone is. أنا حليتها هنا. What are you what you are saying بالظبط كده. مش فاهم ايه اللي انت بتقوله حاليا، هو بيتكلم دلوقتي، انا مش فاهم ايه اللي انت بتقوله. Because everybody لأن كله ايه؟ is talking. كله بيتكلم حاليا. is talking. تمام. 7. Justin right currently في الوقت الحالي بقى حاليا about his adventures is writing. هي شغالة في كتاب عن مغامراتها، عن مغامراته. currently is writing. is currently writing بالظبط كده. بالظبط أستاذة سندريلا. is currently writing. is currently writing. رقم 8. Jim, do you want to come over for dinner tonight? تحب تيجي تعشى هذه الليلة؟ I'm sorry, I can't. ما أقدرش. I go to movie tonight. أيوة تبقى I am going بقى. I'm going. بالظبط كده. أنا إيه؟ رايح أتفرج على فيلم الليلة. The business cards normally verb to be عامة ما بستخدمه في البريزنت. is normally بقى أو are normally. تبقى are هنا ليه are؟ عشان جمع. are normally are normally granted. their prices تبقى are برضه are. رقم 10. this delicious chocolate تبقى ايه؟ is. أيوة chocolate is made by a small chocolatier in Zurich. ده تمرين على present simple وال present continuous. الفرق بينهم ايه بينهم؟ لا I work مع I ما بضيفش اس للفعل في ال present simple. مع I و we و you و they ما بضيفش أي حاجة للفعل. مع he و she و it والمفرد بضيف اس ايه للفعل في زمن المضارع البسيط. أشرح المضارع التام والتام المستمر. المضارع التام والتام المستمر. بصوا يا جماعة، يعني ايه تام؟ يعني حاجة تمت خلاص. ربنا يخليكم أستاذ هاني، ربنا يبارك فيكم جميعا. شكرا لحضراتكم، شكرا، ربنا يخليكم. المضارع التام مضارع وتام. مضارع معناها إن هو إيه؟ لسه ليه أثر حاليا. وتام معناها إن هو إيه؟ بدأ في الماضي وانتهى وليه أثره. زي مثلا إيه؟ أنا بالنسبة لي مثلا أقول إيه؟ I have learned English. أنا اتعلمت إنجليزي. أنا اتعلمت وخلصت. طب إيه الأثر؟ أنا بتكلم إنجليزي أو بدرس إنجليزي حاليا. تمام؟ طيب لو قلت I have been learning English. ضرع التام بيعبر عن حاجة بدأت في الماضي وانتهت، استمرت لفترة كده وإيه؟
وانتهت. زي مثلا ايه I have learned English. I have learned English. I have learned English. أنا تعلمت إنجليزي for مثلا 15 years. بقالي 15 سنة. يبقى أنا الحدث ده بدأ واستمر في الماضي، يعبر عن حدث بدأ واستمر في الماضي ماشي وانتهى بس ليه أثر. بدأ واستمر في الماضي وانتهى وليه أثر. I have been learning English for 15 years. أنا بتعلم أو اتعلمت إنجليزي لمدة 15 سنة. الحدث ده خلاص بدأ في الماضي وانتهى لكن ليه أثر لسه لحد دلوقتي أثره موجود. أنا اتعلمت إنجليزي 15 سنة والأثر إن أنا بتكلم إنجليزي دلوقتي أو بتعلم أو بعلم إنجليزي. طيب ده بالنسبة أول استخدام. ممكن يكون بيعبر عن حدث لسه منتهي من فترة صغيرة جدا. أقول أنا لسه مخلص مثلا كتابة الواجب. I have just finished my homework. أنا لسه مخلص الواجب دلوقتي حالا. يبقى حاجة تمت من فترة صغيرة جدا لسه أهو مخلص. الحاجة العامة أو الأهم فيه نيجي بقى ال present continuous tense. present perfect continuous المضارع التام المستمر. هو شكله كده كبير present perfect continuous يعني ايه؟ الأمريكان بيحبوا يستخدموا الماضي البسيط ما يحبوش المضارع التام. يعني مثلا لو عايزين يقولوا اللي هو بيتعلموا إنجليزي أو اتعلموا إنجليزي 15 سنة بيقولوا إيه؟ بيقولوا I learned English for 15 years. بتدي نفس المعنى عندهم. لكن البريتش بيستخدموا الأزمنة كل زمن باستخدامه. بس بيبقى في الأمريكان إنجلش بستخدم عادي جمل بسيط. نيجي بقى ل present perfect continuous مضارع تام مستمر. مضارع تاني ومستمر كمان عادي مضارع تام مستمر. ده بكل بساطة بس لا مفيش حاجة. لا هو سهل ببساطة كده. أنا بتكلم عن حاجة بديت في عملها. بديت في عملها. يبقى كده بقت تم اللي بدأ العمل. مضارع ومستمر يبقى لسه الحاجة دي مستمرة. تمام؟ يبقى بيعبر عن حاجة بدأت. تمام؟ كده الحدث بدأ وما زال مستمر حتى الآن لم ينتهي. وما زال مستمر حتى الآن لم ينتهي. تمام؟ ماشي أنا هكتب لكم الكلمات اللي بتدل عليهم دلوقتي. يعني مثلا we have been starting our lessons for an hour. كمثال حي احنا عايشين فيه حاليا. احنا بدأنا الدرس بتاعنا من ساعة. احنا بدأنا من ساعة صح؟ طب هو الحدث انتهى؟ الدرس انتهى بتاعنا؟ لا لسه شغال بس هو فعلا بدأنا من ساعة ولسه لحد الآن مخلص. فهمنا يعني ايه بقى؟ مضارع تام مستمر حاجة بدأت ولسه شغالة لحد الآن لم تنتهي. ده بكل بساطة زمن المضارع التام والمضارع التام المستمر. في أي مشكلة؟ التطبيق المضارع المستمر أنا ماليش دعوة ببداية الحدث يا أستاذ عمر. أنا بتكلم عن حاجة أنا شايفها قدامي. الحاجة اللي أنا شايفها قدامي أو الحاجة اللي بعملها حاليا. لكن أنا عايز تكوين المضارع التام والتام المستمر. التام بيتكون من have أو has والتصريف التالت have وhas والتصريف
التالت للفعل. اوكي. اما بقى المضارع التام المستمر من have been او has been، وبعد كده بنجيب الفعل مضاف له ing. بنترجمه ازاي؟ يعني مثلا بالنسبة للpresent perfect المضارع التام، لما بقول I have learned English for 15 years، أنا بقول إن لقد تعلمت، بترجمه بقى لقد تعلمت الإنجليزية لمدة 15 سنة. لقد تعلمت الإنجليزية لمدة 15 سنة، دي معناها إن أنا قعدت أتعلم كام 15 سنة، الحدث كان إيه؟ استمر لمدة 15 سنة وانتهى وله أثر. طيب دي بقى بترجمه إيه؟ We have been starting our lessons for an hour. لقد بدأنا درسنا منذ ساعة، وما زلنا إيه؟ مستمرين. في المعنى بقى أهم حاجة المعنى. في فرق لما أقول له إيه بدأت we have started our lessons، إحنا بدأنا الدروس بتاعتنا، معناها إن إحنا مش بندرس دلوقتي، بس إحنا بدأنا مثلا من شهر 7 من شهر رمضان. تمام؟ أما الحاجة دلوقتي بتتم حاليا معايا. أوكي. والفرق في المعنى في الاستخدام. ده المضارع التام والتام المستمر. أنا هرفع فايل التمرينات. الكلمات، معلش أنا آسف، معلش. كلمات المضارع التام والتام المستمر. المضارع التام بيتكلم كلماته بتقول إيه بقى؟ أول كلمة عندي just، ودي معناها توا أو منذ. تمام. already بالفعل اللي بيتأكد له حدوث الفعل already. في since، في for، في كلمة recently حديثا أو مؤخرا، في ever، في never بقى في النفي. تمام. دي الكلمات المنتشرة مع المضارع التام. المضارع التام مستمر بقى بعمل إيه؟ بستخدم معاه كلمات already و since و for و recently. دي المضارع التام مستمر. ماشي. و never برضه بتيجي مع المضارع التام المستمر بالنسبة للكلمات. أوكي. دي الكلمات اللي معاها. هرفع فايل التمرينات. كلمات المضارع التام المستمر هي تقريبا نفس الكلمات. يعني المضارع التام المستمر بستخدم معاه عادي since و for. since أو for بستخدمها مع زمن المضارع التام المستمر. ما أنا هصحح، أنا هحل الواجب دلوقتي. ليه إشكالية؟ أنا بقولك أنا الفرق بيبقى في المعنى في الاستخدام لما أجي أتكلم. أوكي. ده فايل التمرينات. أوكي. هعمل زوم. أول سؤال I play، عايز أحط الفعل ده يا إما في المضارع التام أو المضارع التام المستمر. I space football for 5 years. كده I have played. تمام. يعني إيه؟ تام فقط. I have played، الحدث تم وانتهى. التاني my team win only 2 matches so far. has won فاز بس ماتشين حتى الآن. تمام. هنا بقى ايه لحد دلوقتي ما كسبش غير ماتشين فقط. فقط. تبقى have played تبقى مضارع تاني. طيب سؤال رقم 3. are we not there yet؟ احنا ما وصلناش لحد دلوقتي. صح كده. we have been walking، استمرينا في المشي. قلنا كام؟ احنا لغاية دلوقتي ما وصلناش، ده احنا بقالنا 5 ساعات هما لسه دلوقتي ماشيين.
we have been working for 5 hours. هنا الكلام واضح، بيقول له لسه ما وصلناش لحد دلوقتي. احنا ماشيين بقالنا، يبقى هم لسه ماشيين بقالهم ايه؟ 5 ساعات. يبقى هنا الحدث لسه مستمر، يبقى have been working. But we cover only an area of 5 miles so far. حتى الآن. حتى ايه؟ الآن. هتبقى مين حل ديت؟ تبقى we have only covered. مضارع تاني بس. have only covered بالظبط كده. يعني كده I finished just. مادام بقى لقيت كلمة just يبقى الحدث لسه منتهي من فترة صغيرة. هتبقى ايه؟ تبقى ايه؟ I have just finished. تمام؟ تمام. I worked on this essay since 2 o'clock. I have been working. هتبقى لا I have been working. أنا بتكلم بقول إيه؟ أنا شغال في هذا المقال بقالي 5 ساعات ولسه شغال. I have been working. تمام؟ أنا شغال في المقال ده بقالي 5 ساعات. I have been working. Jane go out. عايز يصرفه with Bob for 7 years. has gone out. صح كده. بقى قعد 7 سنين. 7 سنين. have gone out. Martin the 3 girls this week هذا الأسبوع. has dated. صح. has dated. how long wait لا. have you been waiting. صح. for us. have you been waiting. بقالك كام مستنينا أو منتظرنا لحتى الآن أهو. مسألة بقالك كام مستني. حاجة تبقى مستمرة. have you been waiting. I play not the computer game for an hour. only for 5 hours. for about 5 hours. صح كده. I haven't been playing computer for 5 hours. تبقى I haven't been playing the computer. أنا ما لعبتش كمبيوتر لمدة نص ساعة. هو ما لعبش من نص ساعة ولسه لحد الآن إيه؟ ما لعبش. I haven't been playing. بعد كده 11. Bob drive not space a car for 8 years. has not driving بالظبط كده صح. has not driving تبقى Bob has not driven a car. ممكن نقول have وممكن نقول has. have مع I و we وزي بستخدم have. has بقى مع المفرد وهي وشي وات. مع هي وشي وات والمفرد بستخدم has. مع I و we و you وزي بستخدم have. تبقى ايه؟ has not driven a car. has not been driving a car. يبقى عليها Carla do not on holiday for 3 years. has not gone بالظبط. لم تذهب. لسه ما راحتش ايه؟ أو ما راحتش أجازة لمدة 3 سنين. has not gone. we ran not for 40 minutes yet. there are still 10 minutes left. ده لسه بقى فاضل 10 دقايق. أيوة هتبقى بدل لسه فيه يبقى we haven't been running.
running. تمام كده، لسه فاضل وقت تاني. 14 they smoke not for 10 days now. حتى الآن. ما دام now بقى يبقى لسه الحدث مستمر، يبقى إيه؟ they haven't been smoking for 10 days، يبقى لهم 10 أيام ما دخلوش حتى الآن. واضح كده إن الحدث لسه مستمر لغاية دلوقتي. ate not anything since 2 o'clock. haven't been eating. لسه ما أكلتش أي حاجة، حتى الآن ما أكلتش. I haven't been eating. ما أكلتش حاجة من الساعة 2. أنا worked not here for 5 years but for 7 years. لا، هتبقى has been has worked هنا بقى. has worked. لا، هتبقى has worked. الحدث خلص، مشتغلتش 7 سنين وحاليا مش شغالة. hasn't worked. تمام. هو على حسب الكلام، أنا زي ما قلت لكم على حسب الكلام. I did not for a long time, just 10 minutes not more. أنا ما قريتش لمدة 10 دقايق، يبقى I haven't read. صح، ما قريتش. I haven't read. تمام. You cycle not. لا، تصريف فعل read بيبقى read read بيبقى نفس الحروف بس الاختلاف في النطق. read read. You cycle not for 2 hours. It was only about 1 hour. لا، haven't cycled. I haven't cycled لأنه هو خلص. بيقول أنت لم تقود الدراجة لمدة 2 ساعتين لكن فقط لمدة 1 ساعة واحدة، يبقى هو خلص دلوقتي. Catherine speaks not French for 10 years, so her French isn't very good now. تمام. لو حاجة مستمرة يبقى مستمر. hasn't spoken. صح. لا، hasn't spoken ما اتكلمتش فرنساوي لمدة 10 سنين، لذلك ايه الأثر إن الفرنساوي بتاعها مش كويس دلوقتي. الحدث انتهى وله أثر، هي ما اتكلمتش فرنساوي لمدة 10 سنين. hasn't spoken يبقى مضارع تام بس. تمام. لذلك النتيجة إنها متتكلمش فرنساوي كويس دلوقتي. تمام. I read not for a long time for just 10 minutes لمدة 10 دقايق بس، يبقى معنى ذلك إن هو خلص قراية، يبقى كده يبقى خلص. لما نخلص بقى هتبقى تام. لما تام تبقى haven't read. I haven't read بالظبط كده. اوكي بس انا مش محضر اسئله عليه تاني. معلش يعني كده اوكي. التام والتام المستمر في اي مشاكل فيهم؟ مع الممارسه يا جماعه هنتعود عليهم. نبدا بقى الاسئله. في بقى اي مشكله في اي زمن من اللي اخدناهم؟ الباست. الباست في عندي past simple. المستقبل التام والمستقبل التام المستمر دول أسهل زمنين. بص بقى، مستقبل تام يعني حاجة هتكون خلصت في المستقبل. مستقبل تام يعني حاجة هتكون
خلصت في المستقبل في وقت معين. يعني مثلا أقول إيه؟ أقول بكرة الساعة 7 هكون خلصت الواجب، أو هكون المستقبل البسيط. المستقبل البسيط لما أتكلم عن حاجة لسه هتتعمل، ماليش دعوة بقى هتتم إمتى. أما أقول مثلا إيه، سأسافر غدا، سأشاهد التلفزيون غدا، أنا هتفرج عليه، ماليش دعوة بإيه بالحاجة دي هتتم ولا لأ. لكن المستقبل التام بقول أنا مثلا في بكرة أو في وقت في المستقبل في وقت معين هكون خلصت حاجة، هكون إيه، خلصت حاجة معينة. يعني مثلا أقول إيه، I will have I will have finished I will have finished my work I will have finished my work at 2 o'clock tomorrow. دي معناها أنا بكرة لما تيجي الساعة 2 هكون خلصت الحاجة ديت. تمام، يعني عايز أقول خلاص كده يعني عرفنا. عايز أقول إن أنا بكرة في الوقت ده، أو حاجة في المستقبل في الوقت ده هكون خلصت. وغدا الساعة 2 سأكون قد انتهيت من عملي. سأكون قد إيه انتهيت من عملي، هكون إيه انتهيت خلاص. تمام، ده بالنسبة للمستقبل التام. طب يعني إيه مستقبل تام مستمر؟ مستقبل تام مستمر يعني أنا بقول حاجة في المستقبل هكون بدأت فيها ولسه ما خلصتهاش. هقول لك أنا بكرة لو اتصلت بيا بكرة الساعة 3 هكون بدأت شغلي ولسه ما خلصتش. هكون بدأت شغلي ولسه إيه مستمر فيه. زي مثلا إيه بالظبط كده، الحدث لسه ما انتهاش، هيكون لسه ما انتهاش. زي أهو tomorrow at 10 بكرة الساعة 10 I will have been working tomorrow at 10 I will have been working in my office. تمام، هشرحهم تاني. الجملة ديت التانية اللي هي مستقبل تام مستمر معناها إن أنا بكرة الساعة 10 هكون بدأت الشغل في مكتبي وهكون لسه شغال. دي معناها كده tomorrow at 10 I will have been working in my office. بكرة الساعة 10 مثلا لو اتصلت بيا هتلاقيني بدأت ولسه شغال في المكتب. بدأت وما زلت أعمل في مكتبي. يبقى أنا بدأت الشغل ولسه شغال فين في المكتب ما خلصتش. أما الأولانية أيوة لسه هكون شغال بإيه؟ بدأت ولسه شغال. been والفعل مضاف له ing will have been والفعل مضاف له ing أثناء العمل بالظبط كده. يبقى الساعة 10 هتيجي هكون أنا لسه شغال، هكون بدأت ولسه شغال في المكتب. أما بقى الأولانية لو مثلا لو كلمتني الساعة 2 أو أنا هكون خلصت الشغل بتاع الساعة 2، يعني تيجي الساعة 2 هكون أنا كده خلاص انتهيت. سأكون قد انتهيت من عملي الساعة 2 غدا. ده الفرق بين المضارع التام والتام المستمر. كده في أي مشكلة؟ سوري، المستقبل التام والتام المستمر. في أي مشكلة؟ الأولاني في لحظة معينة في المستقبل هيكون الحاجة دي خلصت، والمستقبل التام المستمر في لحظة معينة في المستقبل هيكون العمل بدأ ولسه مستمر مخلص. تمام؟ الفرق بقى سؤال الأستاذ ريهان، الفرق بين الماضي التام والماضي التام المستمر.
الماضي المستمر والماضي التام المستمر. ماشي. الماضي المستمر I will finish. سأنتهي. بقى أنا هنا ما بحددش في زمن، لكن أنا حددت في وقت معين. ماشي. الماضي المستمر والماضي التام المستمر. الماضي المستمر المستمر بيبقى استمر لفترة معينة في الماضي، ما بيكونش قبليه حدث تاني. يعني أقول مثلا إيه yesterday I was watching TV at 2 o'clock. امبارح الساعة 2 أنا كنت بتفرج على التلفزيون. يبقى جه الحدث الساعة 2 وكان لسه مستمر. أما بقى الماضي التام المستمر بيكون استمر الحدث قبل حاجة تانية، بيبقى فيه حدث تم، هو بيبقى قبل الحدث ده، بيبقى قبليه. أنا أشرحها على الوايت بورد أفضل. يعني مثلا في الماضي المستمر بقول إيه yesterday مثلا أمس. yesterday أمس at 7. امبارح الساعة 7 I was watching TV. يبقى امبارح جت الساعة 7 أنا كنت مستمر في مشاهدة التلفزيون. تمام. أما بقى لما أقول ماضي تام مستمر ما بحددش الزمن. ما بحددش إيه الزمن. ما بقولش امبارح الساعة كذا، لأ. أنا هنا في الماضي المستمر قلت امبارح الساعة 7، حددت الزمن بالظبط. كنت بعمل حاجة معينة، كنت بعمل حاجة إيه معينة. أما بقى في الماضي التام المستمر أنا بقول كنت بعمل الحاجة دي ماشي لما كان في حاجة إيه تمت. يعني مثلا إيه ما حددش زمن. I had been watching TV مثلا when my father arrived. ساعة ما بابا وصل أنا كنت بتفرج على التلفزيون. إمتى وصل؟ ما حددتش الزمن، ما حددتش إيه زمن. أنا بقول إن في حدث مش وقت محدد. يبقى لما أقول مثلا had been watching I had been watching TV when مثلا the light went out. ساعة ما النور قطع أنا كنت بتفرج على التلفزيون. كنت مستمر في مشاهدة التلفزيون ماشي ساعة النور قطع. ما حددتش الزمن هنا ماشي، بس هو حدث كان مستمر قبل حدث تاني ما يتم. وإيه الحدث الأول؟ أنا كنت مستمر في مشاهدة التلفزيون وبعد كده الكهرباء قطعت. يبقى ساعة الكهرباء ما قطعت قبليها بقى أنا كنت قاعد بتفرج على التلفزيون، كنت مستمر بتفرج على التلفزيون. ليه بقى ما قلناش I was watching؟ لأن أنا هنا لو قلت I was watching، لو قلت مضارع، لو قلت ماضي مستمر يبقى لازم أحدد وقت معين وبزمن معين. أقول امبارح الساعة الفلانية، لازم أحدد بقى. في الماضي المستمر لازم أحدد الزمن. أما في الماضي التام المستمر ما بحددش الزمن. تمام؟ عرفنا كده الفرق بين الماضي المستمر والماضي التام المستمر. الماضي المستمر بحدد الزمن حصل امتى بالظبط. الماضي التام المستمر بتكلم عن حاجة حصلت قبل حاجة تانية ومش محدد زمنها، الوقت مش محدد. لو ساعة النور قطع أنا كنت بتفرج على التلفزيون. تمام؟ في أي أسئلة تانية؟ بستخدم امتى الماضي التام والماضي التام المستمر. الماضي التام أنا لما أجي أتكلم عن حاجة حدثت وخلصت ماشي،
مش عايز أقول إنها استمرت بقى، بقول مثلا إيه، أنا شاهدت التلفزيون قبل ما النور يقطع، شاهدت وخلصت، مش عايز أوضح إن أنا كنت مستمر في حدث. تمام، أنا إيه التام مستمر لما أجي أقول إن أنا كنت مستمر في حاجة قبل حاجة تانية. أما الماضي التام أنا أقول أنا شاهدت التلفزيون، وبرضه ما بحددش زمن، بقول أنا شاهدت التلفزيون قبل الكهرباء ما تقطع. I had watched TV when the light went out. حاجة تمت وخلاص، مش عايز أقول إنها استمرت. أما لو عايز أقول أنا كنت بعمل الحاجة الفلانية أو كنت مستمر في الحاجة الفلانية دي، عايز أوضح الاستمرار، عايز أوضح إن الحاجة دي كانت إيه مستمرة، فبستخدم ماضي تام مستمر. تمام، يبقى الماضي التام بس. تمام، بقول إن الحاجة دي تمت، مش عايز أقول إن هي إيه استمرت، فبقولها ماضي تام. في أي أسئلة تانية؟ لما حد بيسألني أنت كنت بتعمل إيه الساعة كذا، ما دام قال لي الساعة كذا بقى يبقى هستخدم السؤال في زمن الماضي المستمر، لأن هنا حدد. هنا إيه؟ حدد. يبقى إيه؟ What were you doing? What were you doing? ماذا كنت تفعل؟ At 10 o'clock yesterday. الساعة 10 امبارح. حددت هنا الزمن. ما دام قال لي الساعة كام بالظبط أو الساعة كذا يبقى استخدم الماضي مستمر. أوكي أستاذ هاني؟ تبقى إيه؟ What were you doing at 2 مثلا؟ ماذا كنت تفعل؟ سؤال what were you doing at أي ساعة بقى at 10 yesterday. كنت بتعمل إيه امبارح الساعة 10. What were you doing at 10 yesterday. كنت بتعمل إيه امبارح الساعة 10. أنا حددت بقى. هي أسئلة تاني، وتصبحوا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.